راح يصير شكلها هيج. شوف، تشبه عيون التنين. راح تقول لي على اساس انت شايف التنين بالحقيقه؟ هو وين اكو تنين بالحقيقة اصلا؟ التنين عبارة عن كائن اسطوري يحجوا بالقصص الخياليه، لكن بالحقيقة ماكو شيء اسمه تنين. فلهذا السبب سموا هاي الفاكهة فاكهة عيون التنين. طبعا تقدر تقشرها، نقشرها بهاي الطريقة من هنا، ها اها، تطلع لنا بهذا الشكل مثل ما قاعد تشوفون بدون ما نقصها. هذا شكلها. خلونا نذوقها ونشوف طعمها. نقول بسم الله. طعمها كلش حلو. انا اقول لك طعمه يشبه طعم العنب بس مو عنب، يعني غريب. Oh my God. وبالاخير تطلع لك هاي النوايا، هاي النوايا، هاي عين التنين، انها عيون التنين. اكتب لي بالتعليقات، بحياتك ماكل فاكهة عيون التنين؟ خلونا نروح على الفاكهة اللي بعدها. عزيزي المشاهد.